أخبار ماروكو 21، الخبر اليقين في الوقت والحين. أراضينا كليتوها، فين غنمشي؟ فين غنمشي؟ فين غنمشي عباد الله؟ سعودي راك تعرفني انا سيرك شنو قالوا الناس ديال المسؤولين سير دير. خدمت في ال commissariat ديال la pêcherie 5 سنين وانا تما تونة بوشرة صحراوي. ياك سولتك على البارح قلت لي نتوما ما عيطتش عليكم بقينا تقرروا، علاش دابا غتريب ليا؟ عطيني مهله انا نقلب على الكرا. تنتفاجئوا بهذا الانزال. قطاعات ديال الرسوم تبنت عليه رسوم بتفويتات عن طريق قرارات ادارية ديال وزير الداخلية انا ذاك دريس اللي تا هو تيجي اكد تيقول لك لا وسير وزارة الداخلية على اراضي كيش الهدايا. ومن هذا المنطلق هو ان هاد الناس جاوبنا des titres اللي هما سماهم في اسم جماعة ديال تماره وفي جماعة وفي عماله الصخيرات. الناس ولاو انهم محتلين للعقار كما يدعون في الاحكام القضائية. المقاربة الامنية كنرفضوا القمع، حنا كنطلبوا بالانصاف هاد الناس. الطيف باش نحاولوا ما امكن ان شاء الله نوصلوا لواحد التعويض باش منها من موراها نفرغوا. ما دايرينش فيها الصفة ديال ال guichet، فهذا تيبقى تغالط وتيبغيو يضلوا الراي العام. فلتنطالبوا من جلاله الملك ومن وان السلطة كتجيب بدون سند، هي اللي مش بدون سند قانوني. إذا كانت هذه زيارتك الأولى لقناة أخبار ماروكو 21، المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك الجديد.